On passe à la deuxième partie, l'étude générale. La question l'oula, soit f et g des endomorphismes de E. واحد A justifie que si f est nilpotent et que f et g commutent, alors f rang j est nilpotent. Donc la question واحد A, soit f appartient à L de E, nilpotent. Et j, un endomorphisme de E. Même un f est nilpotent, معناها يوجد pi, il existe pi appartient à une étoile, tel que f à la puissance pi égale à 0. Donc, l'hadaf ديالنا est de trouver un élément p' de une étoile, tel que f rang j, شوفوا هنا طلبوا مني f rang j ولا j rang f, f rang j est nilpotent. فهنايا غادي نكتب f rang j. بغيت شنو هو العدد اللي غادي ندير هنايا بي بحيث هذا يكون كيساوي 0. هاد اف رونجي على بيسونس بي بريم شنو هي؟ ما هي الا اف على بيسونس بي بريم رونجي على بيسونس بي بريم. علاش عندي الحق ندير هاد القضيه هادي، هاد لو باساج هذا؟ لانه اف اي جي كوميت. الا كان اف اي جي كوميت كيف ما شفنا في فقرات سابقه، حتى اف على بيسونس اي مع اف على بيسونس جي كيلكو سوا اي كيلكو سوا جي كوميت. دونك اف على بيسونس بي بريم افيك جي على بيسونس بي بريم كوميت. فهنا عندي الحق نهبط لا بويسونس. جينيرالمون ميمكنش لي نهبط لا بويسونس بهاد الطريقه هادي، ولكن فاش كيكونوا هاد لي دو زابليكاسيون كوميت ممكن ليا ندير هاد الامر هذا. اذا شنو هو بي بريم اللي غادي نختار؟ هو نفسه بي، لانه هادي كتساوي زيرو، و زيرو غون جي على بويسونس كيف ما كانت غتكون كتساوي زيرو. لذلك بعد ما عرفنا شنو هو هاد لونتي ناتوريل غادي نحسبوه مباشره. On a f rang j à la puissance pi égale à f à la puissance pi rang j à la puissance pi égale à 0 rang j à la puissance pi égale à 0. Entre parenthèses car f et j commutent. La question 1b justifie que si f rang j est nilpotent, alors j rang f est aussi nilpotent. Donc, سؤال 1b, supposons que j rang f est nilpotent. Donc, il existe P appartient à une étoile tel que j rang f à la puissance pi égale à 0. غادي يطرح لنا دابا لو بروبليم ديال لو باساج من جي رون اف ل اف رون جي. لذلك غادي نحاول نديكومبوزي هاد جي رون اف على بيسونس بي بهاد الطريقه هادي. جي رون اف رون جي رون اف نتوما نديرو دي بوان بهاد الشكل. رون جي رون اف شحال من مره بي فوا ايكالا زيرو. ثم غادي نعزل هاد جي بوحدها، وكذلك هاد اف اللي كاينه في الاخر. فشنو غادي يبقى عندي؟ غادي يبقى عندي جي رون اف رون جي على بويسونس بي موان زا. علاش بي موان زا؟ لانه حيدت جي وحيدت اف، متفقين؟ دونك غتبقى لي اف رون جي شحال من مره بي موان زا فوا رون اف ايكالا زيرو. دابا انطلاقا من جي رون اف بينت اف رون جي، ولكن دابا كيفاش يمكن ليا نحدد واحد لا بويسونس اللي غادي تانيولا فيها اف رون جي؟ هنا كيبان لي من الافضل ندير العكس، يعني غادي ننطلق من اف رون جي على بويسونس كا. شنو كتساوي اف رون جي رون اف على بويسونس كا موان زا رون جي. السؤال دابا شنو هي لا فالور ديال كا اللي غادي نعوض هنايا باش يمكن لي نحصل على زيرو؟ بكل بساطه هاد كا موان زا خاصها تساوي بي، حيت لا عوضنا كا موان زا بي غتولي عندنا جي رون اف على بيسونس بي اللي كتساوي زيرو، و اف رون زيرو رون جي كتساوي زيرو. اذا شنو غادي نديرو؟ نحيدو هادشي هذا
غادي نكتبو اف رونجي على بيسونس إلا عاودنا كموان ب بي معنا غنعاودو ب بي بلس 1 غنديرو اف رونجي على بيسونس بي بلس 1 كتساوي اف رونجي رون اف على بيسونس بي رونجي إيكال اف رون زيرو رونجي اللي كتساوي زيرو. دونك اف رونجي يني البوطون دانديس بي بلس 1. المهم هاد القضيه ديال لانديس غنهضروا عليها من بعد. هو هاد الاس هذا ولكن خاصو يحقق واحد لا كونديسيون. بالنسبه لهاد القضيه اللي بينا دابا ماشي بالضروره ملي كنكونوا خدامين في لاناليزون دو مورفيزم بصفه عامه في ان نانو. الا كان عندي اكس و ايكغيك من هذاك لانو افيك اكس ايكغيك كوموت فغادي يكون عندي يكفي انه يكون اكس نيل بوطون باش يكون ايكغيك نيل بوطون. وإلا كان عندي إكس فوا إيكغيك يعني هنا فوا كنقصد بها لا دوزيام لوا في لانو. إلا كان إكس فوا إيكغيك نيل بوطون فا إيكغيك فوا إكس حتى هو غادي يكون نيل بوطون. دونك هادي اللي قلت دابا جينيراليزاسيون ديال هاد القواعد هادو. لا كيسيون واحد سي on suppose que f est nilpotent montrer que l'endomorphisme l'identité moins f est inversible. حتى هادي عندها جينيراليزاسيون. دونك غادي نفترضوا بلي اف نيلبوطون سوبوزون كو اف nilpotent c'est-à-dire il existe pi appartient à une étoile et que f à la puissance pi égale à 0. كيفاش يمكن ليا نبين f موان ليدونتيتي انطلاقا من هادشي هذا؟ غادي نقصو ليدونتيتي في الجهات بجوج. اف على بيسونس بي موان ليدونتيتي كتساوي موان ليدونتيتي. لكن هادي راه اف على بيسونس بي موان ليدونتيتي ماشي اف موان ليدونتيتي. يمكن لي نحصل عليها بهاد العلاقه هادي اللي كنا شفناها في لابارتي الاولى ا على بيسونس ان موان بي على بيسونس ان. شنو كتساوي هادي؟ قال سيغما دو كا يقال 0 جوسكا ان موان زا a à la puissance k b à la puissance n moins 1 moins k. هي العلاقة اللي غادي نستعملوها هنايا لأنه هاد ليدونتيتي هي نفسها ليدونتيتي على بيسونس بي. طبيعة الحال لا بيسونس اللي كنقصدو هنايا هي بلا لوا غون وهنا دايرينها بلا لوا في. دائما خاصني نعرف ندير هاد لي شونجمون هادو. غيبقى ليا هنا اف موان ليدونتيتي في بلاصة في غادي ندير غون وهنا تبقى ليا سيغما دو كا يقال 0 jusqu'à pi moins 1 a à la puissance k يعني f à la puissance k fois b à la puissance fois l'identité à la puissance pi moins 1 moins k. l'identité à la puissance أي حاجة كتبقى l'identité دونك بلا ما نكتبها لأنه f à la puissance k غون l'identité هي نفسها f à la puissance k. شنو كتساوي هادي؟ موان l'identité. هنا غادي نحيد هاد الموان هادي نديها للجهة الأخرى تبقى ليا f موان l'identité غون sigma moins fk de k égale à 0 jusqu'à p moins 1 égale à l'identité. Donc, il existe J un endomorphisme اللي هو هاد sigma هادي tel que f moins l'identité à la puissance J égale à l'identité. خاصني نبين كذلك العكس يعني J rond f moins l'identité حتى هي تساوي l'identité. لذلك شنو غادي ندير هنا؟ تلاحظوا انه هاد اف موان ليدونتيتي وهاد سيغما هادي كوميت متفقين؟ لانه بصفه عامه غنعطيكم هنا القاعده تبقاو تستعملوها دائما وتكتبوها مباشره. الى عندك اف et J deux endomorphismes qui commutent alors P de F et Q de J commute. شنو كنقصد هنا ب P de F Q de J يعني هاد P و Q دي بولينوم. نعطيكم مثلا F au carré plus juge F F à la puissance 3 moins juge F plus l'identité هادو كيتسموا دي بولينوم دوندومورفيزم. إذن هنا كنلاحظوا أنه عندي هاد سيغما هادي شنو هي؟ هي ناقص F à la puissance 0
ناقص ليدونتيتي ناقص اف او كاري جوسكا ناقص اف على بيسونس بي موان 1. دونك هذا راه ان بولينوم دوندومورفيزم. لا ميم شوز بالنسبه ل اف موان ليدونتيتي. فغنكتبها هنايا اف موان ليدونتيتي اي جي كوميت donc G rond F moins l'identité égale à l'identité. D'où l'application F est inversible. Donc نكتب لهم شنو كتساوي عفوا F moins l'identité. يمكن لي نكتب لهم شنو هي l'application réciproque. La deuxième question. Soit F un endomorphisme nilpotent de E, justifier l'existence d'un plus petit entier n tel que f à la puissance n égale à 0. Normalement, حنا كنعرفوا بلي هاد l'endomorphisme nilpotent يعني f à la puissance pi ولا il existe pi appartient à une étoile tel que f à la puissance pi égale à 0. وكنعرفوا انه انطلاقا من لا puissance pi جميع لي puissance غيبقاو يساويو 0. اذا هنا كنلاحظ انه فعلا كاين واحد لونتي ناتوريل ولا ان بلو بوتي اونتي اللي كيحقق هادشي هذا. ولكن كيفاش يمكن لي نبينها؟ هنا غادي نعتمد على المفهوم ديال لو بلو بوتي اليمون اي لو بلو غران اليمون اللي شفناهم في الدرس ديال لي نومبر ريال. فغادي نعتمدوا على هاد المجموعه هادي، غادي نحدوا المجموعه ديال لي زونتي اللي كيحققوا ليا بلي اف على بيسونس 1 ايكال 0 ونبينوا بلي هاد لونسومبل هذا ادمي ان بلو بوتي اليمون. دونك سوا نسميه مثلا ا l'ensemble des entiers pi appartient à une étoile اللي كيحققوا ليا بلي f à la puissance pi égale à 0. هاد المجموعة هادي غير فارغة. دونك A est différent de l'ensemble vide car فاش كنبغيو نهضرو على لو بلو بوتي élément ولا لا بورن supérieure ولا لا بورن inférieure هنا ضروري خصنا نبينو بلي l'ensemble راه ماشي فيد car f est nilpotent. وكنلاحظوا ان هاد A هادي راه une partie de un étoile. Donc A est une partie de un étoile. اشنو شفنا في الدرس على لي بارتي دو ان étoile؟ انهم كيقبلوا ان بلو بوتي élément tout simplement. Donc A admet un plus petit élément اللي غادي نسميوه مثلا كيف ما عطاونا في التمرين n appartient à un étoile. هي الطريقة يعني بشكل عام شنو كنبين؟ Pour montrer qu'un ensemble admet un plus petit élément, on montre que A, que l'ensemble A est minoré. هذه هي الطريقة. بما أن A une partie de un étoile و un étoile راها minoré, donc A حتى هي minoré. Donc A admet un plus petit élément. تقدر تبرهن عليها بهذه الطريقة هذه. السؤال الموالي اللي هو السؤال celui-ci est appelé indice de nilpotence de l'endomorphisme nilpotent F, on le note V de F. إذن هاد الانديس دو نيلبوتونس كنت كنهضر عليه في لابارتي الاولى ماشي مشكل. دابا حنا عرفنا شنو كاين، هو اصغر بويسونس ان اللي كتحقق ليا اف على بويسونس ان ايكال 0. ندوزو لا troisième question. Soit f un endomorphisme nilpotent de E, l'objectif de cette question est d'établir que V de F est inférieur ou égal à la dimension de E. Pour cela, on pose pour tout pi appartient à n, n pi égale à quart de f à la puissance pi. La question 3a. Déterminer n v de f. Donc n v de f, اشنو كتساوي؟ هي الكار de f à la puissance v de f. يعني هو le quart de l'application nulle. Attention دير le quart de l'application nulle راه هو le singleton 0. لا شوف معايا هنايا soit x appartient au quart de f à la puissance ونديرو de l'application nulle. شنو كيعطينا هادشي هذا؟ بلي l'image de x par l'application nulle est nulle. donc يكافئ حنا مثلا في بلاصة ديك 0 نكتبو f à la puissance v de f غادي يعطيني بلي f à la puissance v de f de x égale à 0. يكافئ شنو؟ x
appartient à l'espace E. دونك هنا مشينا بديزيكيفالونس، دونك الكير ديال F على بيسونس V دو F هو نفسو E. تقدروا ديروا يعني l'inclusion et l'inclusion réciproque. المهم دابا بينا بلي الكير دون ابليكاسيون نول راه هو l'espace de départ. Donc un V de F est égal à l'espace E. 3b, montrer que pour tout entier naturel n ou le pi, np inclus dans np plus 1. عندنا هنا inclusion غادي ناخدو un élément من np et on montre que l'élément appartient à np plus 1. Donc soit x قبل غادي ناخدو un entier donc 3b soit pi un entier naturel et soit x appartient à np. يعني شنو؟ يعني x appartient au quart de f à la puissance pi. يعني f à la puissance pi de x égale à 0. الهدف ديالنا نبينو أن x appartient à np plus 1 يعني f à la puissance pi plus 1 de x égale à 0. كيفاش يمكن لي ندير لو باساج من f à la puissance pi vers f à la puissance pi plus 1؟ tout simplement غادي ندخلو f في الطرفين. f à la puissance pi plus 1 de x est égal à 0. Donc, x appartient à np plus 1, d'où np inclus dans np plus 1. La question 3c, montrer qu'il existe pi appartient à n, telle que la dimension de np égale à la dimension de np plus 1, alors pour tout q appartient à n, np égale à np plus q. ملي غادي نشوف هاد لا بروبوزيسيون هادي غادي نتفكر لا ديفينيسيون دون سويت ستاسيونير. شنو هي اون سويت ستاسيونير؟ هي اون سويت كونستانت ا بارتير دان سيغتان رون. شنو هو لو رون هنا؟ هو بي supérieur égal à 0. شنو هي لا سويت هنا؟ هي لا ديمونسيون دو ان بي او لا ديمونسيون دو ان كا. لكن كيفاش نبينو اون سويت راها ستاسيونير؟ كنلاحظوا بلي هاد لا سويت هادي يعني لونسومبل لاريفي ديالها شنو هو؟ يعني هاد الديمونسيون فين تيجي بالضبط في المجموعه ان. حنا كنعرفوا واحد المعلومه ربما غتكونوا شفتوها في شي تمرين، هي انه اون سويت ستاسيونير اون سويت دي زونتي ريلاتيف est une suite stationnaire الا كانت كونفيرجونت بطبيعه الحال. دونك الا عندي اون سويت دي زونتي اللي هي كونفيرجونت alors elle est stationnaire. غادي نبينوا هذا الامر وخاصكم تعقلوا على هذا البرهان هذا ساهل بزاف ما فيه والو. غادي ناخذوا اون سويت يو ان دونك سوا يو ان n appartient à une étoile une suite des entiers relatifs. ماشي بالضرورة تكون يعني دي زونتي ناتوريل، يكفي انهم يكونوا لي تيرم ديالها دون زد. غادي نفترضوا بلي هاد يو ان هادي كونفيرجونت. دونك سوبوزون كو لا سويت يو ان est convergente. غادي نكتبوا la définition de la limite, quel que soit epsilon supérieur strictement moins 0, il existe n qui est le rang appartient à n, tel que quel que soit n supérieur ou égal à grande n, un moins l inférieur strictement من epsilon. غادي ناخذ دون فاسون الياتوار جوج لي زيليمون اولا جوج لي تيرم ديال هاد لا سويت هادي، وغادي نبين بلي ابارتير دان سيغتان رون غادي يكونوا متساويين. دونك سوا ام اي ام بريم اللي يكونوا سوبيريور او ايغال غروند ان. علاش؟ باش نمكن ليا نطبق هاد القضيه هادي. دونك يو ام موان ال inférieur strictement من epsilon, la même chose بالنسبة ل un' moins l حتى هي inférieur strictement من epsilon. وغادي نحسب هاد القيمة هادي اللي هي um moins un'. اشنو كتساوي هادي؟ كتساوي um moins l moins un' moins l. متفقين هنايا؟ وهادي غادي نطبقوا ليغاليتي او لينيغاليتي تريونغولير
غادي تكون inférieure ou égale à un moins L plus la valeur absolue de un prime moins L. يعني غادي تكون inférieure ou égale à جوج إبسيلون. دابا غادي نستغلو بلي هاد UM et UN prime sont des entiers، يعني دو زد إطوال أولا دو زد. وشنو هو الشرط الكافي، يعني شنو هو لو شوا ديال إبسيلون باش يكون UM كيساوي UN بريم؟ هنا غادي نستغلو أن هادو كينتميو لزد، يكفي أن الفرق بيناتهم يكون صغر من واحد، صغر قطعا من واحد. متفقين؟ حيتاش قول لي جوج الأعداد اللي كينتميو لزد ولا ديفيرونس ديالهم انفيريور ستريكتومون من واحد، يعني هاد الأعداد هادو راهم عدد واحد. متفقين؟ كاش لي يلقى جوج الأعداد من زد اللي لا ديفيرونس ديالهم صغر قطعا من واحد. لذلك هنا كاينين بزاف لي شوا ديال الإبسيلون. غادي ناخدو مثلا إبسيلون إيكالا 1 sur 4. Donc pour y égale à 1 sur 4, on aura la valeur absolue de UM moins UM prime inférieure ou égale من واحد على جوج. Donc UM moins UM prime inférieur strictement من واحد، لأن هاد واحد على جوج راه inférieur strictement من واحد، وهادشي هذا كيعطيني بلي UM égale à UM prime. Donc, quel que soit M supérieur ou égal à N, quel que soit M prime supérieur ou égal à N, UM égale à UM prime. هادشي هذا كيعطيني بلي لا سويت UN N supérieur ou égal à 0 أو لا N 0 بصفة عامة est stationnaire. غادي نطبقوا هاد القضية بالنسبة لا سويت اللي عندي في التمرين. دونك 3 سي سوا يو كا، نسميوش يو ان لانه ديجا انا عندي في التمرين. دونك سوا يو كا كا supérieur ou égal à 0 égale à la dimension de nk k supérieur ou égal à 0. On a uk est une suite des entiers montrant que uk est convergente. إلا بينها convergente يمكن لينا نستنتجو بلي راها stationnaire. كيفاش يمكن لينا نبينوها convergente؟ نبينو أنها majorée ou croissante. croissante et majorée. بالنسبة لأنها croissante غادي نرجعو للسؤال السابق، لأنه هو فين تتبان فيه NP plus A مع NP. Donc NP inclus dans NP plus A. شنو كيعطيني هادشي إلا دخلت لا ديمونسيون؟ يعطيني بلي لا ديمونسيون دو NK inférieure ou égale à la dimension de NK plus A. Donc هاد la suite مالها croissante. D'après la question 3b, quel que soit K appartient à N, un K inclus dans un K plus A. Donc la dimension de NK inférieure ou égale à la dimension de NK plus A. Donc UK, K supérieur ou égal à 0, est une suite croissante. On doit montrer qu'elle est majorée. شنو هو هاد لو ماجورون اللي كنقلبو عليه؟ بما ان هاد ان كا راه ان سو اسباس فيكتوريال من او، كنعرفو انه الديمونسيون ديال ان كا ميمكنش ليه يوصل للديمونسيون ديال او. دونك هادشي شنو يعطيني؟ بلي الديمونسيون ديال ان كا كيل كو سوا كا غادي يكون انفيريور او إيغال ان. دونك لا سويت اي ماجوري. غادي نكتب هنا كيل كو سوا كا appartient N, NK est inclus dans E. D'où, أولا نكتبو NK est un sous-espace vectoriel de E بحال بحال. D'où NK, أولا la dimension de NK est inférieure ou égale à M, يعني la dimension de E. D'où UK est majoré par N. Donc, NK, ou le UK,
est convergente d'où elle est stationnaire. Enfin, il existe pi supérieur ou égal à 0, tel que la dimension de npi égale à la dimension de np plus 1. Fnef la question, montrer que pour tout q appartient à n, np égale à np plus q. يعني هنا le cas ديال égalité de sous-espace vectoriel. شنو غادي نبين؟ غادي نبين inclusion ثم لا dimension. بالنسبة لا dimension هي اللي كاينة في الشطر الأول ديال السؤال، لأنه بالنسبة للسؤال 3C أنا بينت شي حاجة أكثر من هادشي اللي طالبين مني، بحيث أنا بينت بلي هاد لا سويت هادي ستاسيونير، يعني انطلاقا من واحد لو غون غادي يكون ديمونسيون كونستون دو ان بي ولا دو ان كا، وهي كتعطيني هاد النتيجة هادي، دونك الجواب صحيح. بالنسبة لهادي كنلاحظو بلي إلا عوضنا هاد كوب واحد، إلا عوضنا كوب واحد غتبقى ليا ان بي إيكال ان بي بلس أ. أنا عندي الديمونسيون ديال ان بي كيساوي الديمونسيون ديال ان بي بلس أ، وعندي ان بي انكلو دون ان بي بلس أ. فهادشي شنو غيعطيني؟ غيعطيني بلي ان بي كيساوي ان بي بلس أ، وهادشي هذا بور كيو إيكال أ، يعني هادي لينيسياليزاسيون. دونك غادي نفكر في لا ريكورونس. دونك montrons par récurrence à la Q, montrons par récurrence que quel que soit Q appartient à N, NP égale à NP plus Q. وهنايا غادي نديرو لا ريكورونس على هاد Q هذا. Pour Q égale à 0, NP égale à NP، هادي يعني باينة. إلا عوضنا Q بزيرو NP égale à NP، donc هادي vérifié. D'abord l'hérédité, supposons que NP égale à NP plus Q pour Q appartient à N fixé, montrant que NP égale à NP plus Q plus 1. D'après la question اللي فاتت شنو بينا؟ بينا بلي quel que soit P, NP inclus dans NP plus 1. يعني هاد NP plus Q غادي تكون inclus في NP plus Q plus 1. Donc d'après la question 3B, NP plus Q inclus dans NP plus Q plus 1. وهاد NP plus Q d'après l'hypothèse de récurrence هي نفسها NP. Donc بينا بلي NP inclus في NP plus Q plus 1. علينا دابا غير على لا ديمونسيون. لا ديمونسيون الحالية لا ساهل لأنه ديجا يعني بيناها في السؤال السابق. Et puisque la suite dimension سميناها déjà UK est stationnaire à partir du rang pi alors la dimension de NP égale à la dimension de N P plus Q plus 1. D'où NP égale à NP plus Q plus 1. ثم نكتبو في الأخير النتيجة. D'où quel que soit Q appartient à N, NP égale à NP plus Q. La dernière question va être la partie. La question 3D, conclure. دونك إلا قريت conclure بوحدها وبقيت كنشوف فيها ونفكر يعني في الأسئلة ما غاديش نعرف شنو باش غادي نختم هذا الجواب هذا. إلا قريت لي نونسي مزيان. شنو هو l'objectif ديال هاد لا كيسيون هادي؟ L'objectif de cette question est d'établir que V de F, c'est-à-dire l'indice de nilpotence de l'endomorphisme F, est inférieur ou égal à la dimension de E. في لا كيسيون 3 اشنو بينا؟ بينا بلي
ان في دو اف ايكال او. من بعد بينا بلي هاد لا سويت هادي اللي هي ديمونسيون دو ان كا اون سويت كروسونت، ولكن انطلاقا من واحد الرتبة غتولي ستاسيونير. علما ان ان في دو اف كتساوي او، واكبر قيمة ممكن ياخدها لا ديمونسيون دو ان في دو اف هي لا ديمونسيون دو او هي ان. شنو كنستنتجو من هنايا؟ كنستنتجو انه هاد بي هذا اللي حددناه هنا راه هو نفسو ان. اذا انطلاقا من لو غون ان غتولي لا ديمونسيون دو ان كا كتساوي لا ديمونسيون دو ان كا بلس ان، اولا غتولي هاد لا سويت هادي ستاسيونير. بطريقة اخرى ان زيرو انكلود في ان ا انكلود في ان دو جوسكا انكلود في ان بي، و ان بي راه هو نفسو او، وهاد بي هذا راه هو نفسو في دو اف. دابا هاد في دو اف هو اصغر اونتيي كا بحيث ان كا يساوي او. علاش؟ لانه ملي غادي نحصلوا على لا ديمونسيون دو ان كا كتساوي ان، واش يمكن هاد لا ديمونسيون دو ان كتساوي قيمه اللي هي اكبر من ان؟ ما يمكنش. اولا ما يمكنش لينا نرجعوا لان موان زا، حيت دابا الافتراض اللي ممكن انه يجي لك في بالك هو ان هاد لا سويت هادي توصل للقيمه ديال ان ومن بعد تعاود تصغر ومن بعد تعاود توصل لان مره اخرى. ما يمكنش، لان لا سويت كرواسونت وماشي دي كرواسونت. اذا مباشره ملي غيساوي لا ديمونسيون دو ان كا ان او لا ان كا غتساوي او، فهاد لا سويت هادي غتبقى ستاسيونير. دونك لا سويت اي ستريكتومون كرواسونت. لكن فاش غتنفعني هاد القضيه هادي؟ الا عندي اون سويت دي زونتيي اللي هي ستريكتومون كرواسونت، كاينه انه على الاقل الفرق ما بين جوج لي تيرم غادي يساوي واحد. غادي نكتبو بالشكل التالي: ديمونسيون دو ان زيرو ديمونسيون دو ان ان جوسكا ديمونسيون دو ان بي، يعني ان في دو اف. لا ديمونسيون دو ان زيرو شحال كتساوي؟ المهم اصغر قيمه ممكن تاخدها هي زيرو، ما تيهمش. دونك الديمونسيون ديال ان ا شنو غتساوي؟ بالضروره كتساوي واحد اولا شي حاجه كبر من واحد. لا ديمونسيون دو ان دو غتساوي شي حاجه اللي هي كبر من جوج. دونك لا ديمونسيون دو ان دو في اف غتساوي شي حاجه اللي هي كبر من في دو اف. دونك لا ديمونسيون ان في دو اف est supérieur ou égal à v de f. حنا كنعرفو بلي هادي inférieur ou égal à n، دونك n supérieur ou égal à v de f. ولكن باش نبينوها اكثر الطريقه اللي غادي نديرو شنو هي؟ غادي نبينو بلي كيلكو سوا كا appartient n، اولا ماشي appartient n، كيلكو سوا كا غير من زيرو حتى لبي، من زيرو حتى لبي، لا ديمونسيون دو ان كا غتكون supérieur ou égal à k. إلا بينا هادي غادي نعاودو كا ببي، وإلا عاودنا كا ببي وديجا كنعرفو بلي هاد لا ديمونسيون هادي راها انفيريور إيكال à n، غادي نحصلو على بي سوبيريور إيكال à n. دونك هادي هي الطريقة. إذا كيفاش يمكن لينا نكتبو الجواب دابا؟ نكتبو بلي لا سويت إي ستريكتومون كرواسونت. دونك لا كيسيون 3 دي on a UK est strictement croissante. Strictement croissante. إلا بغينا نبينو هادي نقدرو نبينوها باغ ابسيور، يعني غتبان لينا بسهولة. وهنا في هاد UK هادي نزيدو كا كومبري اونتر زيرو و بي، هنا فين تتكون ستريكتومون كرواسونت. باغ ابسيور غادي نفترضو بلي راها غير كرواسونت، يعني كاينين جوج لي تيرم يو ام و ام بريم افيك ام و ام بريم محصورين ما بين زيرو بي بحيث يو ام يقال يو ام بريم، وغادي نتواصلوا للكونتراديكسيون. علاش؟ لانه هاد لا سويت هادي كنعرفوا انها ستاسيونير ابارتير دو بي. دونك غيجينا الكونتراديكسيون بكل سهوله. اذا هادي نفترضوا بينها شنو غادي يعطيني هادشي هذا؟ ثم من بعد نبينو باللي كيلكو سوا كا من زيرو جوسكا بي لا ديمونسيون ديال ان كا يعني يو كا supérieur ou égal à k. نبينوها باغ ابسيورد. pour k égale à 0 u0 شنو تيساوي؟ هو الكير ديال f على بيسونس 0 اللي هي ليدونتيتي. اشنو هو الكير ديال ليدونتيتي؟ راه هو الزيرو. علاش؟ لانه ليدونتيتي اون فونكسيون انجيكتيف، دونك غيكون هو 0. دونك
لا ديمونسيون هنايا درنا او زيرو، دونك خاصنا نكتبو هنا لا ديمونسيون لي تيساوي زيرو. نمشيو دابا l'hérédité, supposons que UK supérieur ou égal à K pour K de l'intervalle 0 pi fixé. غادي نبينو بلي UK plus 1 supérieur ou égal à K plus 1. Montrons que UK plus 1 supérieur ou égal à K plus 1. كنعرفو ان هاد لا سويت هادي كرواسونت، دونك UK plus 1 غادي تكون supérieur ou égal à UK، وهاد UK هادي اولا قطعا من هنايا قطعا غير هنايا غنديرو من 0 حتى ل بي موان 1، من 0 حتى ل بي موان 1، لانه كنهضرو على يو كا بلس 1 ولا عوضنا كا بي غتولي ليا بي بلس 1، فميمكنش نقول بلي يو بي بلس 1 كبر من يو بي لانه شفنا العكس ديالها في السؤال السابق. دونك هنا نديرو بي بلس 1 كبر قطعا من يو كا، وهاد يو كا هادي راها سوبيريور او كالا كا، دونك يمكن ليا نستنتج انه يو كا بلس 1 حتى هي سوبيريور ستريكتومون من كا. بما ان هادو راهم دي زونتيي فيمكن ليا هاد سوبيريور ستريكتومون نردها سوبيريور ايغال بشرط نزيد واحد في هاديك الجهه اللي صغيره، غتولي ليا يو كا بلس 1 سوبيريور ايغال كا بلس 1. دونك كيلكو سوا كا من 0 ل بي موان 1 يو كا سوبيريور ايغال كا. غادي ناخدو كا ايغال في دو اف pour k égale à pi égale à v de f, on a up supérieur ou égal à pi, et d'autre part كنعرفو ان up inférieur ou égal à n، ومن خلال هاد الجوج هادو غادي نستنتجو بلي p inférieur ou égal à n.